何？ السلام عليكم شباب، فيديو جديد قناة MIQ TV، وياكم محمد قطراني. شلونكم شباب بنات؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا بهذا الفيديو انا كلش ضايج، لا ضايج ولا بطيخ، مجرد انه اريد اجيب مشاهدات لان الفيديو اللي فات جاب مشاهدات. الصراحة حلوة، الصراحة حلوة. طبعا شكرا على التفاعل بالفيديو اللي فات، بما ان الفيديو اللي فات عجبكم وجاب مشاهدات يعني شوي اكثر من المعتاد، فحبيت اسوي لكم جزء ثاني. بهذا الجزء كذلك اختارت لكم مجموعة memes. راقبوا اطفالكم. اتمنى هذا ال memes اذا ما يضحكك على الاقل فيخليك تبتسم، فاذا ابتسمت انزل حط لنا like هسه. بالفيديو الجاي بعد ما راح اتعب واروح ادور لكم memes وانشق شق حتى اسوي لكم مجموعة memes مكونة من 10 15 دقيقة. بالفيديو الجاي انتم راح تصممون ال memes وتدزون على هذا الحساب مالتي مال انستغرام هذا، فصمم لك memes حلو مرتب تعو عليه، بعيدا عن السياسة، ال memes السياسي، وبعيدا عن الكفران، وبعيدا عن الفشاير اللي ما يلبس عليه هدوم. صمم لي memes مرتب مضحك ودز لي على هذا الحساب. okay يلا عمود اخذ ال memes مالتكم. المهم ما اطول عليكم، خلونا نبلش نشوف هذا ال memes. قناة Woman أو امرأة جديدة تقدم لكم فلوجات وتحديات ونصائح للنساء فقط. ستجدون الرابط في الوصف أو في أول تعليق. مرحبا. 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 شلونك عيني؟ هلا وعيني. سيوفي؟ نعم. شلونك عيني؟ اوقف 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 اوقف. هذا الصوت وين سامعه؟ وين سامعه؟ وين سامعه؟ هي خلينا نكمل. صحتك. هلا وعيني، انت شلونك؟ شلون صحتك؟ هاي شنو عيني، مو جاي تسمعني؟ ونصيت التلفزيون حتى اقدر اسمعك زين. الله يسلمك. لا ناصي، لا تقول لا تسوي هذا الفيلم ناصي. يا ناصي، هياتني دا اسمع صوتي. هاي شنو عيني، هاي مشيتن على ذولاك مو علي يا حبيبي. يا مشيتن على ذولاك يمه، صوتي عالي وبدليل انت دا تنتظرين صوتي من التلفزيون. اعذرها، مو هي متعود على ذاك الصوت. هي متعود على ذاك الصوت، على هذا الصوت ما متعود، الا طلع الفاصوليا. كمل. غير عندك اسلوب خايسة. يلا تجاوبين ولا تقولين لا. يلا راح انصي. ولد؟ هذا ولد؟ زين okay لحظة، ولد مسوي له كشن ومسوي له دعاميات وحاط شعر، ليش خالي اللحية؟ غلط. استلم بعد الحكي هذا وين كان قاعد بالبدي ويانا علينا خرب غلط. خلينا نشوف هنا شو مصفط. هلا بعد تصفيط بالحكي استلم استلم. والله انا كنت يتذكر واسمه يتذكر حيل، واسناني اذا انا هجد عدين تصير ازقار وتصير بيضة بيضة بيضة، والعيون زرق زرق زرق، والشعر طويل. صدق انتم ليش تكذبون على الجهال؟ تقولوا لهم من راح تكبروا راح تصيرون بيض وسنون خشم يصغر والحلق يصغر. خليهم يعني على طبيعتهم، يعني متأملين بالطبيعة اللي هم بيها، لا تأملوهم شيء وبعدين ينصدمون فيه ثاني. اولاد زعلونا، اولاد حاجونا، مبرقة حاجونا. انا حرامي. حمودي بيك اطباع كلهن جميلات. لو قال حمودي الطيب. رقة وجمال وطيب يا طيب الذات. يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي. شوف الطبيعة، يعني شوف الله من يرزقك بفد شيء انت ما تحتاج تسوي بالمستشفى، الله من يعطيك شيء ما تحتاج انه هذا اعتقد ما تتشلب راح يركض وراه خطيه. اي هو ورب الكعبة هو جاك الذيب. اهرب. اكو فد 1 2 3. نطالب اللجنة المالية بضرورة. أنا قبل لا تكملين أطالب اللجنة المالية بتخصيص مبلغ 10 دولار لبعض التعديلات الدستورية بالوجه، يعني بوجه الوزارة. حد يفهم غلط. كملي. موازنة لتسهيل تنفيذ هذا القانون، لا سيما إن عدم تنفيذه يعد مخالفة قانونية. لا إله إلا الله، مع الأم التشبيه. راح تنكسر الجامعة. ها راح قبر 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 قبر. وين المشكلة؟ ما هي في يعني فحص العصعوص، المشكلة كيف راح أوصل المعلومة للطبيب إنه هذاك المكان يوجعني. مشكلة هذا المقطع مال ولشن عيب، تقدر تاخذه بأي شيء وراح يرهم، راح يصير مقطع أي شيء، يعني هو المقطع خيسة وتافه وزبالة مثل الزبالة والرابطة المخططة، ماكو شيء. شايفه؟ واريد اخش بالبريق واطلع من البلبوله وداده اخش بالبريق واطلع من البلبوله. ما تحتاجين تطبين بالبريج وتطلعين من البلبوله، اكو بلبوله مش تقدرين تطلعين من يمها شعرها اصفر. انا ما اريد يدوي. لا يا معود، لا تظل تسوي لي كل ساعه جايني تريد تخليني بزاويه حرجه. لما اكبر شو يصير؟ اي والله صحيح صحيح، لما تريد تكبر تصير طيار. اوه بقى هسه عرفت البنات وين يضمن الفلوس. وين؟ كون الله خالقنا الف ولا هالعيشه هاي، هم قولنا نكذب. ما تستحي والله بشرفك. خك الخرا خرب عقليتك. ايوه خالوك وجيت لي مشتاق. خلك الخرا. ايوه والله صدق. لي مشتاق. اسف حبيبي بطلت اربي كلاب. okay الفشاير اللي هنا خليني المهن. شدك اليوم؟ لان عندي باكر موعد انا بالبوصه ويا صاحبتي بعد قلبي. انا خادم. خيك اريد الجنبزه. خادم يعني ما اوصيك اليوم، ما اوصيك. اي سوي. تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني. لا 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 عطواني عطواني. وايد خاطر يحجي، خاطر يحجي. سمعت انك رفضت تبوس الراقصه دينا في فيلم. وقلت انك ضد البوس في الافلام، وانك مش هتعمل كده احتراما لاهلك واهل حتتك. هو اول حاجه عشان خاطر ربنا، ثانيا انا عمري في حياتي ما بوست في افلام. بس انت بوست بوسه واتحسبت عليك وقلت انها كانت في فيلم. فين؟ انذار. ايه صاد النجر صاد. لا بس ترى زحمه يشيلون متجاوزين البصره بدون ما يبلغونا شنو، ترى طير احنا هنا قاعدين يعني. هسه انا خوبانا ورئيس جمهورية العراق خوبانا مو تقول غربة، احنا من الصغر رابين سوا انا وياه، الله يذكره بالخير يعني كنا نتعابل سوا، اخوي وضلعي مو غريب علي، بس يعني تحس بالخاطر احنا اولاد بيت واحد المفروض تقل مو بجواد. يعني ما ادري. زين يا ابو جواد، هسه تشيت هاي الوادم قعدتهم بالشارع، غير اطلع لهم مكان. حتى مخلي الوادم تقنقن علينا بالشارع انت وتقول له تجاوز، وانا عوز هوس جعل والفرخ بالبيت والجدوره عليه كافيه. فحجت بخاطري والله يا استاذ برهام، واتمنى يعني تبلغونا. ابو حميد دام على اسف خاب اخوي الغالي صديق كذب، بس انت ما شايف المتجاوزين طلعوا روحي. انا ما شايف متجاوز قاعد بمحل تجاوز وعنده جكساره، يعني ما صايرة هاي الدور كرشه ها قده ويسولف وياي بحماره. قلت له خاب ما اطلع لك شفل وتمردهم مال الذوله، طلعوا روحي. زين انا حلفك ابضلع الزهرة تضاعت هاي يمك بتكساس تصير عندك هاي السالفة ما تصير. طبعا هنا اكو صعد فيديو، شكرا لين وصلت لهاي المرحلة من الفيديو، احب اشكرك انا واصفق لك. اكتبوا لي بالتعليقات شنو اكثر memes ضحكتكم من تاكسي. اكتبوا لي شنو اكثر memes ضحككم، ولا تنسون انه تدزوا لي ال memes اللي راح تصمموها على حسابي الانستغرام حتى اخذها ونسوي بها الفيديو الجاي. كلش لا تنسون، هذا حسابي الانستغرام، تلقون اول رابط بالوصف، اول رابط بالتعليقات. لهناك وصلنا الفيديو، اتمنى الفيديو نال اعجابكم، لا تنسى انه تشترك بالقناة حتى تشوفني بالفيديو الجاي، وانا اشوفك فيديو قلبك حبيبي. سلام صديق.